زحمة يا دنيا زحمة، زحمة وتاهوا الحبايب، زحمة ولا عادش رحمة، مولد وصاحبه غايب. زحمة يا دنيا زحمة. ازيكم؟ طبعا الزحمة شيء أساسي في حياتنا. لو يوم من الأيام نمت صحيت ركبت العربية بتاعتك دورت وأنت ماشي ملاقيش زحمة، كده حاجة نقصت في حياتك. تبقى راكب العربية بتاعتك خلي بالك طالع على الدائري والدنيا تمام، سامع مزيكتك فاطر وسجارتك في ايدك وعايش حياة تمام، فاتح الشباك ومطلع ايديك بره ومدينها وعايش ايه؟ عبد الحليم حافظ. تبقى ماشي على الدائري وهوب كربسة. طب ايه اللي حصل يا اخوانا؟ الله اعلم. تمام؟ تلاقي واحد من وراك شهادتك يا ايه؟ يا زمارات، يا اما حاجة من الاتنين، يا معجب بالزمارة بتاعته يا اما لسه مركبها جديد. تلاقي هاتك يا زمارة بيب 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 بيب. طبعا انت كراجل راكب في العربيه وقدامك زحمه مش مستحمله، هتعمل ايه؟ لازم ترجع تبص له، تبقى قاعد كده وفادر دراعك وشايف الدنيا حلوه، خد بالك انت وحط دراعك كده. ايه يا عموله في ايه يا عموله؟ الدنيا زحمه قدامك كنت شايف اهو. طبعا ايه؟ تلاقي الراجل اللي ورا يسمعك شتايم عمرك ما سمعتها في حياتك، قاموس 999 صفحه بالفهرس بتاعه. بعد شوية الطريق يبدأ يمشي، تبص كده اهو تلاقي الطريق مشي من قدامك وانت لسه واقف. الله، والكاوتشات بتاعتنا انا نامت ولا ايه؟ ايه اللي حصل يا خالد؟ تلاقي ايه اللي حصل؟ اداري ان العربية اللي قدامك واقفة. تزمر انت كمان، ما تلاقيش اصلا حد يطلع يسمعك كلمتين وحشين. ليه؟ مفيش حد جوه العربية. طب نستدرج الحوار. الراجل يا معلم ساب العربية بتاعته وفضل وقف على اخر الدايرة، قال بيعمل ايه؟ بيتشمس بيتفرج على العربيات اللي ماشية، اصل بيشوف لك سبب الزحمة. بعد ساعتين ثلاثة من زمراتك اللي انت عمال تاخدها من ورا وانت عمال تزمر وشتايم وهاتك يا ضحك وشتايم وقرف، تلاقي واحد جاك بكل برود ماشي بمشية ثقة، راجل واثق في نفسه، تلاقيه ماشي جاي عليك، يفتح باب العربية بالراحة، أصل خايف على العربية لسه جديدة يا إخوانا، بالراحة على الناس، أمال الله. تلاقي بيفتح باب العربية أنت بكل حلاوة وبرود تطلع، إيه يا اسطى في إيه يا اسطى؟ أنت فينك من زمان يا اسطى وموقف الطريق وراك. راجل يرد عليك بكل هداوة، أصل راجل أخلاق متربي غيرنا. معلش كنت بشوف الدايري بس، بشوف طول العطل قدام إيه؟ تقوم أنت مديله القاموس اللي أنت لسه واخده من اللي وراك، 999 صفحة بالفهرس بتاعه برضه، هو انت متنقص كده. طبعا بقى كلكم وسواق الميكروباص كنت تاني، نيجي على سواق الميكروباص المعلمين الناس الكبار من الاخر العربيات الحلوة، تلاقيه عامل ازاي؟ كده اهو ادي الشباك منزل نص باطه تحت الناحية التانية، خلي بالك انت رافع ايده على الدريكسيون كده اهو بحيث ان هو بيعمل خناقة فيه، واخد بالك بيلغوص الدنيا، بيجي يلاقي زحمة هيستنى ما يستناش وعامل ايه؟ طالع على الرصيف بحرفيه تامه، العربيات كلها واخده كاوتشات 14 الا هو سبحان الله ربنا يديله البركه، واخد الاولمبيات في الحاجات دي، يقوم عامل ايه؟ ناطط الناحيه الثانيه يا معلم واخد اللفه وكانه هو بقى كانه بيعمل سباق ملوش دعوه باللي جاي، ما بيبصش، واخد الطريق العكسي ولافف وماشي جاري كده على طول. احنا بقالنا ساعه واقفين ومستنيين والحر ويا نهار ابيض والشمس بتاعه وهو سافر خلاص ونزل الموقف وعبى ورجع تاني وعمل نفس الحركه تاني. انا خصوصا بحب اركب الميكروباصات الصراحه لان العربيه انت عارفين بقى والزحمه ما ينفعش يعني. وطبعا بعد ساعه ونص من الزحمه بنوصل للسبب الرئيسي، وهو حاجه من الاثنين، يا اما عربيه ملاكي واقفه نص الطريق يا اما اتوبيس. اولا العربيه الملاكي ما ينفعش تاخد يمين تاخد شمال، لازم نص الطريق. ليه؟ لان بقول لك خير الامور الايه؟ الوسط، في النص. تمام كده. نيجي بقى لمشكلة التاكسي. يا جماعة انتوا ظالمين التاكسي تماما. يعني ايه يعني التاكسي لما يقف في نص الشارع؟ انت عايز يقف في اخر الشارع علشان على الجنب عشان ياخد الزبون؟ حرام عليك يا اخي. طب انت اللي تدفع الاجرة اللي هو المسافة الصغيرة دي؟ هو البنديرة مش بتعد لا مؤاخذة ولا ايه؟ ما مين هيدفعها؟ انت؟ لا طبعا لازم يقف في نص الشارع ياخد الزبون. فانت بتزعل ليه لما يقف في نص الشارع تاني عشان ينزل الزبون؟ هو انت عايز ايه؟ يحط جنب الرصيف؟ ايه ده يا جماعه؟ بلاش الاسلوب ده، احنا مصريين برضه والمصريين جداع.
لا ده انت كمان بتزعل تاني لما بقى في نص الشارع تاني ويشاور له زبون. يا لا مش بقى في نص الشارع بس، انت عارف بيعمل ايه؟ بياخد 5 مرة واحدة. هو وقف في نص الشارع كده علشان ايه؟ ياخد الزبون. بس الزبون عمل له كده. عزيزي الموظف، انزل من بيتك قبل الشغل ب5 ساعات، هتوصل متأخر 5 دقايق، وبكده والله ولي يترك. او الصراحة يا ريت تقف الشغل. هتروح تعمل ايه في البيت؟ هتلاقي الولاد طلعت لك وعايزين بجنيه كرفس وجنيه خضرة والواد ما كانش النهارده وعايزين فلوس الدروس وخانقة بقى وربطة كرافطة وانت عارف يا لهوي. اتمنى ان تكون الحلقه عجبتكم. متنسوش لايك سبسكرايب. لو الحلقه عجبتكم يا ريت تعملوا شير، ما عجبتكوش برضو اعملوا لايك سبسكرايب. طب ممكن بقى انهي الحلقة؟ اتفضل يا كبير.